السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي عطينا، وقلنا هاد ليكزارسيس هو كيجمع كاع دوك لي سيكونس اللي شفنا في لو كور ديالنا ديال لا كونطابيليتي جينيرال. دونك حطينا واحد التمرين اللي هو تقريبا شامل، يعني كيعطينا الوضعية المعتادة ديال اون انتربريز. دونك كيف ما شفنا انني عطيتكم لو بيلون دو ديبار، يعني كيعطيني لو باتريمون ديال لونتربريز. من بعد قلنا ان لونتربريز كتبدا في لي زوبيراسيون ديالها، لي زوبيراسيون كورونت اللي هما كنديروا ليهم لا باساسيون في لو جورنال. قلنا ان لو جورنال هو لو دوكيومون كونطابل اللي كيتبع ليا هذوك لي زوبيراسيون effectuées par l'entreprise. من بعد عطيتكم une deuxième question اللي هي سؤال كيتعلق بلو غران ليفر. قلنا ان لو غران ليفر هو واحد دوكيومون كونطابل اللي كيعطيني لو سولد بوغ شاك كونت، يعني كنشد كل كونت بوحدو كيتبع ليه لي موفمون ديالو، كنشدو لو سولد انيسيال ديالو وكنشوفو واش وقع ان موفمون في هذاك لو كونت وكنحسبو لو سولد فينال. دونك هذاك لو غران ليفر قلنا كيعطيني لي كونت دو لا كونطابيليتي جينيرال اللي هما من 1 حتى ل 7. من بعد سور لا باز ديال هذاك لو غران ليفر كندوز لا بالونس دي كونت. لا بالونس دي كونت قلنا هو واحد الموين ديال فيريفيكاسيون، يعني كيعاود يجمع ليا هذوك لونسومبل دي كونت اوتيليزي بار لونتربريز، كو سو سوا اللي كانوا في البيلون ولا في الجورنال. دونك هذوك لي كونت قلنا كنحطوهم في لو غران ليفر، ولا بالونس كنديروا ليهم ديك كلاسيفيكاسيون بالترتيب ديالهم وكنحطوا داك لو سولد فينال اللي من خلال ديالو كنصوبوا لو بيلون دو كلوتير دو ليكزارسيس. دونك هادشي اللي غادي نحاولوا نشوفوا في هاد ليكزارسيس. كنا حطينا هاد لي 4 كيسيون. دونك المعطيات ديال ليكزارسيس اول حاجه انهم عطاونا لو بيلون دو ديبار. دونك بيلون هو دون انتربريز، يعني بيلون كيبان لينا انه سامبل. كنا شرحنا ديجا لو بيلون، قلنا انه كيتقسم لي 5 كلاس. بالنسبه لي تريزوري اكتيف و باسيف راهم كيتشاركوا في لا 5e كلاس. دونك باسيف سيركولون سي لا كلاس 4، l'actif c'est la classe 3, l'actif immobilisé c'est la classe 2 et financement permanent c'est la classe 1. دونك بالنسبه لهاد لو مونطون ديال 275,000 فراه داخل مع l'emprunt auprès des établissements de crédit. Donc عطاوني لو bilan de départ. قلنا ان toujours on doit trouver l'équilibre entre le débit et le crédit, entre les emplois et les ressources, entre l'actif et le passif. Donc عدي l'équilibre. من بعد غادي نشوفوا دوك les opérations courantes. Donc عطاونا un ensemble d'opérations effectuées par l'entreprise pendant le mois de janvier d'une année quelconque. Donc بالنسبه لي زوبيراسيون انا حاولت نعطيكم شويه التنوع ديالك، دونك ما نبقاوش غير مقتصرين على فورنيسور كليون مثلا ولا هذيك لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون. دونك حاولنا نشوفوا دوطخ كونت ديال لا كلاس 6، دوطخ شارج ولا également دي زوطخ برودوي. دونك بالنسبه للبلان كونطابل راه فيه لي كونت بزاف. دونك انا عطيتكم غير شويه ديال لي زوبيراسيون، حاولنا اننا نديروا واحد شويه ديال التنوع باش نعرف نستعمل داك لو بلان كونطابل ونعرف هذاك لو كونت ولا هذيك لوبيراسيون اللي دارت لونتربريز واش يساجي دونك دون شارج ولا دان برودوي ولا دان كونت دو بيلون. كيف ما قلنا ان لو بيلون كيجمع من لا كلاس 1 حتى ل 5، وبالنسبه ل 6 و 7 فهما خاصين بلي كونت دو برودوي اي دو شارج. دونك لي زوبيراسيون، première opération كيعطيوني لا دات. قلنا ان لي كريتير نيسيسير باش ندير لو جورنال ديالي خاصني نلقى لا دات. دونك l'opération c'est l'achat de matières premières, donc c'est un compte de la classe 6. Le montant brut c'est 200,000 dirhams. Donc حنا حيت يلاه في واحد l'introduction de la comptabilité, donc
في لي زوبيراسيون ديال لونتربريز كنلقاو لاشا وكنلقاو تي في حيت راه كتخلص عليها تي في وداكشي. دونك انا ما عطيتكمش لا تي في حيت ما كانش واحد لا سيكونس اللي كتهضر على لا تي في. داكشي علاش درنا غير اشا د ماتيير بروميير. دونك مونطون بريت اللي هو 200,000 درهم، وعطيتكم المويان دو ريغلومون. دونك لونتربريز دارت واحد لاشا وخاصها دير واحد المويان دو ريغلومون. دونك الريغلومون دو 6 موا يعني اشا اكريدي. دونك نقدر نقول عليها اشا اكريدي ولا نقول ريغلومون دو 6 موا ولا دونك على حساب المده، ولا المويان دو ريغلومون يكون اون اسبيس ولا بار شيك بانكير، ولا راه كاين بليزيور مويان دو بايمون. دونك عطاونا الليبيلي اللي هو لا فاكتور نيميرو 14. بالنسبه للدوزيام اوبيراسيون في لو 5 لا فونت بار شيك بانكير دي برودوي فيني. دونك لونتربريز باعت دي برودوي فيني et elle reçoit un chèque bancaire de même montant. عطاوني الليبيلي حتى هو اللي هو chèque numéro 01. Troisième opération, c'est l'achat de fournitures de bureau. Donc, هادو les fournitures de bureau راه قلنا انه كاينين دو fournitures اللي كتستعمل l'entreprise pour l'exercice de son activité. Donc عندنا واحد ان بيرو، عندنا دونك كتحتاج مثلا يا اما دي بابيي يا اما هذاك. دونك دوك الحوايج الصغار اللي كتحتاجهم كنسميهم دي fournitures، مثلا دي كريون ولا شي حاجه ولا اوراق ولا. دونك هادو كاملين كيدخلوا في لي فورنيتور دو بيرو. ريغلومون اون اسبيس، دونك كيعطيوني لومبلوا وكيعطيوني المويان دو بايمون. كاتريام اوبيراسيون اللي هي في 8.1 ريغلومون بار شيك بانكير دي ديت فورنيسور. دونك لونتربريز كتخلص لي فورنيسور ديالها مونطون 30,000 درهم، يعني خلصاتو بار لا بانك. Le 10.1, règlement par chèque numéro 3 de la prime annuelle d'assurance. Donc, c'est une opération. L'entreprise, donc, كتبغي دير التأمين على l'activité ديالها ولا على دوك لي مويان اللي كتملك. دونك فراه كتخلص واحد البريم انويل كنسميها بريم انويل داسيورونس. دونك 9500 درهم خلصاتها باغ شيك بانكير. دونك كاينه لا شارج هو هادي لا كلاس 6. دونك قلنا لا بريم انويل داسيورونس سي اون ديبونس، وقلنا هادو هما لي كاركتير ديال لا شارج باش غادي نعرفها. اون شارج سي اون ديبونس، سي ان ابوفريزمون دو لونتربريز، يعني لونتربريز كتخسر الفلوس. دونك سي اون شارج. Autre opération في la même date اللي هو 10.1 retrait d'espèces de la banque 5000 درهم. دونك خدينا فلوس من لا بنك ديالنا. في لو 11 l'acquisition de 3 micro-ordinateurs. دونك هذا هو لو ماتيريال انفورماتيك. هنا كنتكلموا ماشي اون شارج مي ان كونت دو بيلان لاكتيف ايموبيليزي. دونك 11000 درهم يعني 11000 درهم بالنسبه لكل وحده à crédit sur 9 mois. Donc هنا كيعطيني لو مويان دو ريغلومون، يعني واش انهم خلصاتهم لونتربريز اون اسبيس ولا بار شيك ولا اكريدي. دونك وقلنا في انهم ملي كتعلق الحاجه بلي زيموبيليزاسيون دو لونتربريز وتيكونوا اكريدي، فراني كنشوف لا دوغي ديالو كاين 9 موا يعني قل من عام وكاين اكثر من عام. الا كانت قل من عام فراه كندوزهم parmi les ressources اللي هما circulantes dans l'entreprise يعني non permanentes ماشي permanent بحال لا كلاس اي. دونك هنا لو بلان كونطابل كيعطيني هذاك الكونت اللي هو سميتو لي ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون، يعني راه كاين واحد الفلوس اللي خاصين بهذوك اللي دونك لي زيموبيليزاسيون. وبالنسبه للميكرو اورديناتور فهو ماتيريال انفورماتيك، فهو راه كيشكل ليا دي زيموبيليزاسيون. قلنا الا كان اكثر من عام فما كيبقاش في لا كلاس 4 كيولي في لا كلاس 1، يعني باغمي لي ريسورس بيرمانونت ديال لونتربريز كنحطو في هذاك لو كونت اللي هو فورنيسور دي موبيليزاسيون. دونك التفريق ما بين فورنيسور عادي وفورنيسور دي موبيليزاسيون. دونك فورنيسور دي موبيليزاسيون من خلال الاسم ديالو انه كيكون عاطينا لي زيموبيليزاسيون، وهاد لوطخ فورنيسور هو ديال لي ماتيير و لي زوطخ شارج دو لونتربريز. دونك في لو 12 واحد paiement par chèque bancaire d'une amende fiscale. دونك هنا سي اون شارج لونتربريز خلصات واحد لاموند، يعني واحد اداء ديال الضريبه ولا
دونك هذه بحال كما كنسميوها في اللغه ديالنا ان مثلا بحال الخطيه. لونتربريز خاصها واحد الخطيه مثلا بينها وبين دونك اداره الضرائب. هادو سون دي شارج قلنا اللي هما نون كورونت، يعني ماشي ديما كتجي لونتربريز هذيك خطيه وغتبقى تخلصها ديما. دونك هادو فراهم كيحطوهم لينا في لي شارج نون كورونت ديال لونتربريز، يعني لا كلاس 6 وفي لا روبريك 65 يعني 65. كاين قلنا بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون هما لا روبريك 61، وبالنسبه لي شارج فينونسيير الروبريك 63، ولي شارج نون كورونت هما لا روبريك 65. دونك في لوبيراسيون ديال 14 واحد avis du débit de la banque concernant des intérêts payés. Donc كيف ما قلنا ان لونتربريز كتعطينا دي زومبران هما راهم مسجلين في لو بيلون، كاين واحد لومبران اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي. دونك من بعد لونتربريز كتبقى تخلص عليهم الفائده دونك دي زانتيغي. جانا واحد لافي دونك واحد الاشعار من البنكه ديال لونتربريز كتقول بان راه اقتطعات دي زانتيغي دونك اللي هما لو بري ديالهم 1440 درهم و دي كوميسيون. دونك كوميسيون هو هذيك دونك وهذاك الاجاره ديال لا بنك كتاخذ واحد لا كوميسيون دونك على شي اوبيراسيون دارتها لا بنك لفائده لونتربريز. دونك مثلا كتشري ليها دي تيتر ولا هذا فراه كتاخذ دي كوميسيون. دونك هاد الكوميسيون تاهما داخلين في لي سيرفيس بانكير. راه كاين واحد لا كونت بوحدو ان كونت اللي هو سميتو سيرفيس بانكير، يعني خدمات ديال البنكه اللي كتاديهم لفائده لونتربريز. دونك وعطاونا هاد لافي دو ديبي دونك هو لو ليبيلي ديال لوبيراسيون. بالنسبه لو 15 فون دو برودوي فابريكي. دونك هادوك لي برودوي فابريكي هما لي برودوي ديال لونتربريز ا كريديت. دونك ا كريديت يعني بعتهم دي كليون. فاكتور نيميرو 2. بالنسبه لي زوطخ اوبيراسيون في لو 20 1 retour des matières premières achetées. Donc l'entreprise في هاد لا دات رجعات دي ماتيير بروميير. كاين شي مرات لونتربريز كتلقى السلعه مثلا اللي شرات ماشي كونفورم دونك ماشي صالحه بالنسبه ليها، فتقدر ترجع الفورنيسور ديالها كتقول ليه بالله هاد السلعه راه ما صالحاش ليا وكنرجعها. دونك خاصني ندير لانولاسيون. بالنسبه لهاد لو ليبيلي ديال افوار نيميرو 16. دونك حنا عندنا دو تيب دو فاكتور اللي خاصكم تقراو في لا كونطابيليتي. الاولاني دونك الفاكتور ملي كتكون عاديه يعني اشا وفونت وهذا فكنديروا سي اون فاكتور دوا، كنسميوها اون فاكتور دوا. دونك ملي كيكون واحد غوتور ولا بحال هاد ليكزامبل اللي عندنا ديال غوتور الماتيير كنصاوب واحد لوطخ فاكتور كنسميها فاكتور افوار. دونك داكشي علاش عطاونا السميه دونك خاصها تسمى فاكتور افوار نيميرو 16. دونك في le 22.1, l'entreprise a reçu par chèque bancaire une subvention d'exploitation. Donc, هنا l'entreprise جاتها واحد السيبونسيون دونك واحد الدعم. قلنا كتاخذ هذوك لي سيبونسيون اللي زاد من ليطا بحال مثلا قلنا داك كوزيمار وداك الشيء باش انهم كيكونوا كينتجوا مواد اوليه بالنسبه للمستهلك. دونك في عوض انهم دونك ما تحسبها بواحد الثمن غالي على لو كونسوماتور فالدوله كتدخل وكتعطي دي زاد دونك واحد الدعم بحال هذاك صندوق المقاصه اللي دايروا المغرب فكيعطي لدوك الشركات الكبار اللي كيديروا لنا دوك المواد الاوليه كيعطيهم دي سيبونسيون ديكسبلوطاسيون دونك بواحد المبلغ اللي هو 32000 درهم. دونك في لو 26 واحد vente par caisse d'un véhicule de transport. Donc l'entreprise باعت واحد المويان من لي زيموبيليزاسيون ديالها اللي هو الماتريال دو ترونسبور وتخلصات par caisse. في لو 26 يعني ميم جور achat à crédit de matières premières montant 150000 درهم. شرينا ماتيير بروميير دونك فهو مويان ديال لوبيراسيون ولا لا ريسورس اللي هو لو فورنيسور. بالنسبه ل 28 واحد règlement des salaires du mois par chèque bancaire. هنا في لا فان ديال الموا جونفيي عطاونا دونك الخلاص ديال لي سالير ولا هذوك لي سالاريي ديال لونتربريز فعطاتهم الرواتب ديالهم المبلغ اللي هو 50000 درهم. دونك هادو عطاونا واحد لا دوري ديال الشهر و لاكتيفيتي لي زوبيراسيون اللي دارت لونتربريز في هذا الشهر هذا. دونك حتى لهنا نقدر انني
نجاوب على لي كيسيون اللي عطاوني. دونك غادي نحتاج دي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي هما حاطينها. بالنسبه لو ستوك، علاش غادي يعطوني لو ستوك فينال ديال ماتيير بروميير وستوك فينال ديال برودوي فيني؟ بالنسبه دونك حنا كنعرفوا انه لي ستوك كيكون عندنا واحد ستوك في الديبار اللي هو مسجل، هو اللي مسجل في لو بيلون. دونك من بعد هذاك لو ستوك كيوقع عليه تغيير، ما دونك ما خاصوش يبقى مسجل في لو بيلون وانا غادي ندير فيه لي زاشا، يعني غادي نزيد عليه وغادي ندير دي فونت، يعني غادي نقص منه. دونك هادوك لي زاشا و لي فونت قلنا كيتسجلوا في لا كلاس 6 و 7. دونك وفي الاخر ملي غادي نبغي نحط داك لو ستوك فينال ديالي، دونك الا خليت هذاك لو ستوك انيسيال الاولاني فغادي يوقع دونك واحد الشوفوجمون، يعني غنولي مسجل مثلا واحد لو مونطون ديال واحد السلعه اللي ولا واحد ستوك اللي هو ما كاينش، ولكن خليته مسجل في لو ديبار، حيت هذاك لو ستوك غادي يوقع عليه تغيير من بعد. داكشي علاش كندير لانولاسيون قبل ما نبدا لي زوبيراسيون ديالي. فاش كنفتح هذوك لي كونت، كندير لوفيرتور ديال لي كونت دو بيلون في الجورنال، من بعد كندير لانولاسيون ديال لو ستوك انيسيال عاد كنخدم. دونك هذا من الضروري علاش انا عطيتكم لو ستوك فينال، وفي الاخر كندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. يعني انا اشنو كيهمني في الاخر هو لو ستوك فينال، يعني لونتربريز شحال تتملك في لا فان ديال لو موا. دونك هو هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير دونك باش نحطهم في لو بيلون ديالي. دونك بالنسبه للاسئله قلنا راهم 4 كيسيون هما لي زيكريتور ديال لو جورنال، établir le grand livre, établir la balance des comptes ou le bilan de clôture. دونك نبداو بلو جورنال. لو جورنال قلنا اشنو كيسجل ليا هذوك لي زوبيراسيون effectuées par l'entreprise، وهو اللي منو كنصوب هذاك لو غران ليفر. دونك قبل ما نبدا لا كونستاتاسيون ديال لي زوبيراسيون كورونت قلنا شنو كندير، كندير لا ريوفيرتور، يعني كنعاود ندير فتح ديال هذوك لي كونت اللي مسجلين في لو بيلون، كنعاود نسجلهم في لو جورنال ديالي. فوالا هادو لي كونت هنايا اللي حطيت. دونك في البدايه ديال لا دات ديالي، يعني قبل ما نبدا لي زوبيراسيون ديالي كنشد هذوك لي كونت اللي كاينين في لو بيلون اللي هما هادو من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5. فوالا وكندير لهم لوفيرتور دي كونت دو بيلون، يعني كنفتح هذوك الحسابات اللي مسجلين في لو بيلون، باش من بعد كناخذهم من لو جورنال وكناخذ هذوك لو موفمون ديالهم دوك لي سولد باش نحسب هذاك لو سولد فينال، واللي من خلاله كنصاوب لو بيلون دو كلوتير. دونك لي كونت اللي كاينين في لي زومبلوا في لاكتيف كنحطهم في لو ديبي. دونك هذا هو لو برينسيپ ديال لو جورنال. وبالنسبه لي هاد لوطخ بارتي قلنا فهي كتعطيني لي ريسورس ولا الباسيف ديال لو بيلون، دونك كنسجلهم هنايا. دونك الا لقيت شي كونت ديال لاكتيف حاطو في لو باسيف، فراه كنعرف يا اما لانولاسيون كنبغي انولي هذيك لوبيراسيون، يا اما كان لا ديمينيسيون ديال دونك ديال لو مونطون ديالو. يعني مثلا بغا نخلص بلاكيس غادي نخرج فلوس من لاكيس غادي نحطها هنايا في لي ريسورس. دونك الا صبت شي كونت ديال لاكتيف محطوط في البارتي ديال الكريدي ديال لو جورنال، فكنعرفوا يا اما لانيناسيون ديال لو كونت يا اما دونك كنانينيو هذوك لو مونطون، يا اما تيكون توتال ولا بارسيال. دونك من بعد ما كندير لوفيرتور ديال لو كونت دي كونت دو بيلون ها هما كاملين، عاد كندوز قلنا اشنو اول حاجه كندير لانولاسيون ديال لو ستوك ضروري. دونك عندي هنايا فوالا ها هما لي كونت ديال ماتيير بروميير وبرودوي فيني، المونطون ديالهم ديال 60000 100000 خاصني ندير ليهم لانولاسيون. دونك كيفاش ندير لانولاسيون؟ دونك لو بلان كونطابل كيدير لي لا بريفيزيون كيحط لي هاد لو كونت ديال فارياسيون دو ستوك. دونك التغير ديال هذاك لو ستوك قلنا ها هو هنا حطيت هاد لا فالور ديال لي ماتيير بروميير من لو بيلون. قلنا ملي كنحطها في الكريدي ديال الجورنال يا اما كندير لانولاسيون. دونك انا باغي انولي، دونك باغي ندير لانولاسيون ديال لو كونت فخاصني نحط في الكريدي ديال لو جورنال. دونك حطيت لي ماتيير بروميير باش ندير لهم لانولاسيون،
وكندير لو ديبي ديال واحد لو كونت في لي شارج ديال لا كلاس 6 اللي هو variation du stock de matières premières. Voilà هادو لي كونت في لو بلان كونطابل. Le libellé de l'opération هو l'annulation du stock de matières premières. Donc انا درت annuler كنانولي لو ستوك initial اللي هو مسجل ليا في لو بيلون دو ديبار. دونك من بعد كنجي كندير لانولاسيون ديال لو ستوك ديال لي برودوي فيني. دونك برودوي فيني قلنا حتى هو كندير ليه لانولاسيون. فوالا ها هو حطيته هنا في الكريدي وغندير له الديبي ديال واحد لو كونت في لا كلاس 7 71 32 فارياسيون دو ستوك دي برودوي فين. دونك هنا بعد الباساسيون ديال لي زيكريتور انا درت لانولاسيون ديال لو ستوك انيسيال ديال لونتربريز كو سوا ماتيير بروميير ولا برودوي فين. دونك في لا فان ديال ليكزيرسيس عطيتكم انا كوم انفورماسيون عطيتكم لو ستوك فينال. دونك هنا انا ما خاصنيش نزيد مع هادو مي تنسالي هذوك لي زوبيراسيون كاملين عاد ندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال هو هذوك لي انفورماسيون كومبليمونتير اللي حطيت لكم. دونك ماتيير بروميير ستوك فينال هو 40000 بقات لي 40 حيت هاد 40 هي اللي غنسجل في لي بيلون حيت هو لو ستوك فينال. دونك وكندير كنعاود هذاك لو كونت اللي درته في الاول في الديبي كنعاود نرجعو في لو كريدي يعني كنانوليه بهذا المونطون ديال 40000 درهم. دونك الفارياسيون دو ستوك غادي ندير 60 ناقص 40 غتبقى ليا غير 20 اللي هي فارياسيون دو ستوك. يعني في الاخر ملي كنجي نحسب كنلقى راسي هذاك الستوك ديال الماتيير بروميير فيه غير لي زاشا داكشي اللي شريت زائد لا فارياسيون دو ستوك يعني شحال خديت من داك لو ستوك واش الستوك خديت منه ولا زدت عليه. دونك هنا في هذه الحاله كان عندنا 60000 درهم في ستوك انيسيال من بعد ولات 40 يعني غادي في الاخر ديال لا فان دو موا غادي ندير لا كونستاتاسيون ديال هذوك لي زاشا غنسجلهم في لا كلاس 6 زائد الفارياسيون اللي هما في لي شارج ديال 20000. دونك هادشي هو اللي استهلكات لونتربريز في هذاك الشهر. دونك درنا لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال ديال ماتيير بروميير وحتى البرودوي فيني لا ميم شوز كندير لا كونستاتاسيون كنزيد لو ستوك فينال ديال برودوي فيني فارياسيون ب 60000 درهم. دونك بالنسبه لي برودوي فيني في الاول كانوا عندي 100000 من بعد غادي يوليو 60 يعني 40000. دونك مشات مع البيع ديال لي برودوي فيني. دونك دابا ملي درت لانيلاسيون دو ستوك انيسيال غادي ندوز l'enregistrement des opérations اللي عطاوني في هذوك لي ديفيرونت دات ديال لو موا دو جونفي. دونك بالنسبه قلنا ديال 3/1 فوالا ها هي لا بريزونطاسيون دو لو جورنال. قلنا هنا كنحط لي شارج وهنا كنحط لي برودوي ولا لي ريسورس هنا كنحط لي زومبلوا وهنا كنحط لي ريسورس. دونك هنا اشاد ماتيير بروميير كنكريديتي لو كونت فورنيسور يعني كان فورنيسور هنا كيزيد واحد 200000 درهم كيولي يتسالها ليا لي بيلي دو لا فاكتور هنا بالنسبه لي نيميرو ديال في البلان كونطابل وهنا لو مونطون اديبيتي و اكريديتي. دونك هادشي شرحناه في البريزونطاسيون ديال الجورنال. دوزيام اوبيراسيون في لو 5. دونك هنا لا بنك لونتربريز باعت دي بيان فونت دو بيان اي برودوي دونك au Maroc les biens produits au Maroc c'est un compte de la classe 7 ودخلات الفلوس في لا بنك. دونك غنزيدها هنايا لو ليبيلي هو شاك نيميرو 1 فلوس 6. دونك في لا دات اشا ماتيير اي فورنيسور دونك حطينا هذاك لو كونت 61 22 وخلصاتهم بلا كيس. قلنا هذوك لي كونت ديال لاكتيف الا بغيت نقص منهم فكنحطهم في الكريدي ديال لو جورنال. دونك لا كيس هو واحد الكونت ديال لا كلاس 5 فراني داكشي علاش حطيتها في الكريدي. دونك خلصات لونتربريز اون اسبيس. بالنسبه لي بيلي فاكتور نيميرو 20 لوبيراسيون ديال 8/1 شنو دارت لونتربريز خلصات الفورنيسور بهذا المونطون ديال 30 عطاتو 30000 درهم. دونك هو كيكون ديما مسجل ليا في الكريدي. دونك باش نانيليه باش نقص ليا هذاك الشيء اللي كيسالي ب 30 درهم خاصني نطلعو في لو ديبي و لو كريدي يعني لا ريسورس ديال لوبيراسيون هو لا بنك. دونك عطيتو شيك بنكير باش يتخلص في هاد لا فاكتور ديال مثلا نيميرو 12.
بالنسبه لا بريم داسيورونس دونك هنا هادو خاصهم يطلعوا هاد لي كونت ديال بلون كونطابل. بالنسبه 61 34 هو هذاك قلنا الكونت دو شارج اللي هو لا بريم انيويل داسيورونس اللي خلصات، والونتربريز راه خلصاتها باغ شيك بونكير. دونك هنا في 10 قلنا ملي كنديروا دوز اوبيراسيون في لا ميم دات بلا ما كنعاود نحط لا ميم دات فكندير هاد ديتو كنا شفنا هاد. دونك سينيفيكاسيون بالنسبه لهاد لوبيراسيون قلنا غادي ناخذوا لي زيسبيس من لا بنك ديالنا. دونك لا بنك هي لا ريسورس وزدنا الفلوس في لاكيس مونطون 5000 درهم. دونك في 11 واحد ماتيريال انفورماتيك. دونك داك الماتيريال اللي شرات لونتربريز كتزيدو في الماتيريال انفورماتيك، شرات 3 ميكرو اورديناتور. دونك قلنا لو كونت اكريديتي واش فورنيسور دي موبيليزاسيون ولا ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون، هو ان كونت دو لا كلاس 4. علاش؟ لان لا دوري ديال الكريدي هي 9 موا. دونك فاكتور هي نيميرو 30. دونك في 12 واحد بيناليتي اموند فيسكال، هما قلنا دوك العقوبات ولا دوك الضرائب ولا دوك دونك خطيه ولا الدائره اللي كتخلص لونتربريز. دونك خلصاتها باغ شيك بونكير، شيك نيميرو 59. فوالا هو واحد الكونت ديال 65 اللي قلنا انه سي اون شارج نون كورونت. دونك مونطون ديال 6500. بالنسبه لهنايا هاد لوبيراسيون هما دوك لي زانتيغي قلنا لي شارج ديال مثلا هذوك السلف اللي خدات لونتربريز كتخلص عليهم فائده، راه هو واحد الكونت ديال لا كلاس 63. علاش لا روبريك 63؟ دونك دي شارج فينانسيير حيت هما كيتعلقوا بشي حاجه اللي هي فينانسيير ماشي ديكسبلوطاسيون. داكشي علاش 63 11. دونك بالنسبه هنا كنعتذر انه دونك هاد لي نيميرو ما جاوش اون باراليل مع لي كونت ديالهم. دونك بالنسبه 63 11 راه هما لي زانتيغي. سيرفيس بانكير هما داك الكوميسيون اللي قلنا كتاخذ على شي خدمه دارتها لا بنك بوغ لونتربريز، هو هذا الكونت ديال 61 47. وبالنسبه ولا النيميرو ديال لو كونت ديال لا بنك اللي هو 51 41. دونك الرقم ديال الاشعار مثلا لا في ديبي اللي هو نيميرو 2. دونك كنجمع 1440 و 375 في التوتال لونتربريز خلصات ولا لا بنك خدات لينا 1815 درهم من لو كونت ديالنا. Donc, l'autre opération, client, vente de produits. Donc, l'entreprise BAT à crédit, donc des produits finis. Fa 34 خاصة le client. Vente de biens produits au Maroc. Donc, c'est un compte de la classe 7. بالنسبة la suite des opérations. Donc, هنا في 20 قلنا l'entreprise كترجع لي ماتيير بروميير. داكشي علاش خاصني كان في الاول حطيت اشا دو ماتيير. دونك غادي الا عكسها فكندير لانيولاسيون، رجعتها بواحد المونطون ديال لقيت مثلا 10000 درهم ديال السلعه مثلا ما صالحاش لونتربريز راه داتها. دونك فاكتور افوار. دونك هنا راه شرحت لكم الفرق ما بين فاكتور دوا وفاكتور افوار. دونك 22 واحد لا بنك سيفونسيون ديكسبلوطاسيون. دونك هذا الكونت ديال لا كلاس 71 61. سيفونسيون هو هذوك الدعم اللي قلنا اللي كتاخذ زادتو في لا بنك خدات باغ شيك بونكير والشيك ها هو النيميرو ديالو 26 واحد. دونك لونتربريز قلنا شنو باعت واحد الماتيريال دو ترونسبور المونطون ديالو 50000 درهم وزادتهم في لاكيس. بسم الله ميم دات يعني 26 واحد لاشاد ماتيير بروميير عاوتاني شرات اكريدي يعني فورنيسور. وهنايا ريمونيراسيون دي بيرسونيل يعني خلصات لي سالير وقلنا خلصاتهم باغ شيك بونكير هو المونطون ديال 50000 درهم. دونك قلنا من بين لي كاركتيرستيك ديال لو جورنال كنلقاو انه كيدير ليا لا فيريفيكاسيون. دونك ديما خاصني نلقى ليغاليتي. الا ما لقيتش توتال ديبي ايكال توتال كريدي فراه كاين شي خطا في لو جورنال. دونك ملي غنحسب غادي نلقى توتال ديبي جوج 762 665. دونك ايكال توتال كريدي اللي هو 2,762,665. دونك سالينا بروميير كيسيون اللي هو الباساسيون دي زيكريتور او جورنال. دونك دابا غادي ندوز للكرون ليفر. الكرون ليفر قلنا كياخذ ليا كل كونت وكيدير ليا لا سويفي واش
كنسجل هذوك الموفمون ديال لو كونت لي سون في لو ديبي ولا لي في كريدي وفي الاخر كندير لو كالكول ديال لو سولد فينال. دونك بالنسبه لاول كونت دونك هنا هذا لو كرون ليفر قلنا البريزونطاسيون ديالو كندير اون ريسبي ديال هذيك لا كرونولوجي اللي كاينه في لو بلان كونطابل يعني كلاس واحد جوج وكنبدا نازل بالترتيب. دونك نبدا بلي كونت ديال لا كلاس واحد عندي غير جوج اللي هما كابيتال سوسيال هو داك الكابيتال ديال لونتربريز او لومبران auprès des établissements de crédit. دونك هادو solde initial 1 مليون درهم. دونك ما وقعش عليه تغيير لونتربريز ما دارش لوغمونطاسيون دو كابيتال مثلا ما خداتش الكابيتال ديالها ما نقصات منه ما زدت عليه. دونك في هذاك الشهر كامل ما وقع حتى تغيير بالنسبه لهذا لو كونت. في لا فان ديال دو موا دونك كنلقى بان ما وقع حتى تغيير لهذا لو كونت. كنسد لو كونت باش ان سولد كريديتور اللي هو 1 مليون درهم. دونك هذا السولد نقدر نمشي نحطو في لو بيلون دو كلوتير ونحط عليه 1 مليون درهم كابيتال سوسيال. دونك بالنسبه للامبران اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي دونك ديجا عندي واحد القرض اللي هو 275,000 درهم. دونك حتى هو ما وقع عليه حتى تغيير ما خديناش قرض جديد ما رديناش فلوس لا بنك. دونك كيبقى عندي السولد كريديتور 275,000 درهم. دونك ندوز لا كلاس جوج. انا ساليت من الباسيف بيرمانون ولا الفينونسمون بيرمانون ديال لونتربريز. لا كلاس جوج قلنا لي زيموبيليزاسيون. اول حاجه عندي فري دو كونستيتيسيون. دونك هذوك لي فري دو كونستيتيسيون هما لي فري اللي كديرهم لونتربريز باش دونك السميه ديالهم لا كونستيتيسيون مثلا فاش كتبغي دونك شي وراق ديالها ولا كاين بليزيور اوبيراسيون اللي كيدخلوا في هاد لي فري دو كونستيتيسيون. كاين لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال دونك قلنا اللي كيدخلوا في لي زيموبيليزاسيون او نون فالور. دونك ما عندهم حتى فالور بالنسبه للونتربريز ولا في لو مارشي يعني ما يجيبوا ليهمش دونك واحد اون فالور دونك ديال الفلوس. بالنسبه لهاد فري دو كونستيتيسيون ديجا عندي لو سولد انيسيال ب 30,000 درهم. دونك غنسد هذاك لو كونت حيت ما وقع عليه حتى تغيير غنسدو 30,000 درهم. بالنسبه للفون كوميرسيال دونك هادو قلنا في لي زيموبيليزاسيون دونك انكوربوريل كنلقى هاد لو كونت ديال الفون كوميرسيال دونك ولا العلامه التجاريه ديال لونتربريز ديجا كان 150,000 درهم وتسد. دونك غنسد داك لو كونت 150,000 درهم. دونك ندوز لي زوطخ كونت. قلنا راه كل كونت كناخذو بوحدو. دونك الا لاحظتوا راه كنبدا بلي كونت اللي كانوا في لو بيلون. دونك كاع هادو لي كونت بيلون اللي ما وقعش لهم تغيير دونك كيبقاو لي ميم. و لي كونت اللي وقع عليهم تغيير فراه كنحسب لهم واحد كيخرجوا بواحد السولد فينال اللي هو مختلف على السولد انيسيال. دونك بالنسبه للانستالاسيون تكنيك دونك ديجا كانت 120,000 درهم بقات 120,000 درهم. دونك غيتسد بلو سولد ديبيتور. علاش حطيتو في الديبي حيت هو واحد لو كونت ديال لاكتيف. ماتيريال اي اوتياج دونك ديجا عندي هذاك ماتيريال ديال لانفورماتيك ولا باردون هذاك الماتيريال ديال لونتربريز. دونك لو سولد انيسيال ب 400,000 دونك وتسد ب 400,000 حيت ما وقع حتى تغيير. بالنسبه هنا ماتيريال دو ترونسبور كنا ديجا شفنا واحد لوبيراسيون ديال الفونت ديال فيكول دو ترونسبور يعني باعت واحد. دونك السولد انيسيال كان عندي 100 هذا مسجل في لو بيلون. من بعد غادي نقص 50,000 درهم. علاش حيت حنا بعنا واحد الماتيريال دو ترونسبور. دونك داك لو سولد فينال ديبيتور ديال هاد لو كونت غيبقى غير 50,000 ما غيتسدش 100,000. دونك بالنسبه للماتيريال انفورماتيك حتى هو وقع عليه تغيير. في الاول كان الماتيريال انفورماتيك ديال لونتربريز كيتقدر ب 80,000 درهم. شرات واحد 3 ميكرو اورديناتور 33,000 درهم. دونك لو سولد فينال غادي ندير غنجمعهم غيوليو عندي 113,000 درهم. هذا هو لو سولد هو اللي غنحط في لو بيلون ديال لو كلوتشي. بالنسبه لي زاكسيون قلنا لي زاكسيون هما دوك الاسهم ولا دونك اللي كتكون لونتربريز كتمتلكهم في واحد لوطر اونتربريز. دونك ما وقع عليهم حتى تغيير. كانت عندها قيمه ديال 15 مليون دونك فغيتسد القيمه ديالو ديال 15 مليون. دونك غندوزو سالينا من لي كونت ديال لا كلاس جوج ندوزو لا كلاس 3. بالنسبه لا كلاس 3 عندنا الماتيير بروميير قلنا
السولد انيسيال كان عندي في الاول 60000. علاش حطيت هاد 60000 هنايا؟ حيت درت ليه لانيلاسيون. ملي درت ليه لانيلاسيون فرديتو الكريدي، ومن بعد درت لا كونستاتاسيون في لا فان دو موا، درت لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دونك وغنسد لو كونت بهذاك المونطون ديال ستوك فينال اللي هو 40000 درهم. بالنسبه للبرودوي فيني فكان عندي 100000، غندير ليه لانيلاسيون، نحط 100000 هنا ونزيد 60000 ديال ستوك فينال، وغنسد لو كونت بسولد ديبيتور ديال 60000 درهم. بالنسبه لي كليون ديجا كنت كنسالهم 200000 درهم كوم سولد انيسيال، من بعد زدنا 380000. دونك وهما ما خلصونا حتى مره، دونك غادي تجمع الكريونس كليون 200 زائد 380 اللي هو 580000. بالنسبه لي كونت ديال لا كلاس 4، كلاس 4 قلنا عندنا فورنيسور اللي دات سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون. بالنسبه للفورنيسور في الاول في لو بيلون عندي 180000 درهم. دونك من بعد كنشوف هذوك لي زوبيراسيون بينو وبين الفورنيسور، مره عطاني واحد كريدي 200000 درهم وعطاني اوتر كريدي 150000 درهم. لونتربريز ردات ليه قلنا 30000 درهم ديال ماتيغ بروميير، عاودنا حتى خلصاتو، مره كتخلصو مره ردات لي السلعه، وغنحسب لا ديفيرونس اونتر الطوطال ديال هنا والطوطال ديال الديبي، وغنلقى واحد السولد كريديتور يعني الكريدي فورنيسور ب 490000 درهم. بالنسبه هنا لا ديت سور اكيزيسيون في الاول كان عندي 50000 في لو بيلون، زدنا 33000 ديال لي ميكرو اورديناتور وغنسد ب 83000 درهم. لا كلاس 5 بالنسبه لا بنك، هنا لا بنك في الاول كان عندي سولد انيسيال 80000 درهم، ودرت هاد لي زوبيراسيون راه كاع مسجلين في الجورنال ديال لونتربريز، وغندير لا ديفيرونس وغنلقى بلا ديبيتور كبر من الكريدي، وغنلقى بلا شحال بقى عندي في السولد هو 29335 اللي مسجله في لو كونت ديال لا بنك. بالنسبه لا كيس لا ميم شوز، كان عندي 50000 درهم، زدت 5000 وزدت 50000 درهم وخلصات واحد 5000 من لاكيس، دونك غيبقى عندي 100000 درهم. كريدي ديسكونت، هاد الكريدي ديسكونت قلنا هو واحد لو كونت ديال لونتربريز ملي كدير واحد لوبيراسيون بينه وبين الكليون ديالها، قلنا كتولي تتعامل معاه بواحد ليفي دو كوميرس. ليفي دو كوميرس يعني كنسحب مثلا واحد ليتر دو شونج اللي كتعوض لي هذيك لا فاكتور، واللي قلنا واحد الاداه كتضمن لي بان هذاك الكليون مثلا غادي يخلصني. دونك لونتربريز غيخلصها لو كليون ديالها في واحد مثلا من هنا لشهرين. دونك لونتربريز شنو كدير؟ كاينه واحد الامكانيه انه ملي كتكون لونتربريز محتاجه لدوك الفلوس كتمشي تدفعهم لا بنك، كتدفع ديك ليتر دو شونج كتعطيها ليها. دونك البنكه شنو غادي دير؟ غادي تخلصها في هذيك ليتر دو شونج، يعني في هذيك القيمه ديال هذيك لا فاكتور، وكتاخذ دونك الفوائد ديالها. يعني مثلا هذيك لا فاكتور ديال 2 مليون هي غتعطيها غير 1,160,000 مثلا، تعطيها 1,160,000 في هذيك لا فاكتور. دونك كتخلصها اليوم قبل، وكتولي لا بنك هي اللي كتسال لو كليون وكتبقى تسناه حتى كتوصل لا دات وتخلص منه. دونك حتى لا بنك كتولي رابحه ديك الفوائد اللي خدات. دونك ملي لونتربريز كتعطي لا بنك ديك ليتر دو شونج، فلا بنك كتعطي هذاك لا سوم ولا كنسميو ان كريدي ديسكونت. ديسكونت هو كندير ليسكونت ديال لي في دو كوميرس. دونك من بعد لا بنك كتعطينا هذوك المونطون ديال لوبيراسيون كنسجلو في لو كريدي ديالي ديال بنك سولد كريديتور، يعني فلوس ديال لا بنك هنايا 15000 درهم. ومن بعد ملي كتوصل ديك لا دات ديشيونس، يعني ملي كتوفى هذيك لا فاكتور، يعني لو كليون كيخلص لا بنك، فهذا كندير ليه لانيلاسيون، حيت انا خديت فلوسو كنزيدهم مثلا هنا في لا بنك، خاصني ندير ليه لانيلاسيون. دونك هنا في هذا الشهر هذا ما عطاونيش انفورماسيون، ما عطاونيش معلومات، داكشي علاش غادي نعاود نسد هذا لو كونت ب 15000 درهم.
بالنسبه لاكلاس سالينا دابا لي كونت ديال لاكلاس ولا لي كونت دو بيلون من 1 حتى 5. غادي نشوفوا لي كونت يوتيليزي في لاكلاس 6. اول حاجه اشاد ماتيغ بروميير 6111. بالنسبه كان عندي دونك كان عندي درت واحد لوبيراسيون ديال 200,000 درهم و 150,000 درهم وردينا واحد 10,000 درهم سو فورم دي ماتيغ بروميير اللي قلنا نون كونفورم. دونك شحال يبقى عندي 340,000. دونك هادو هما المشتريات ديال لونتربريز. بالنسبه لاشات فورنيتور دو بيرو 5000 درهم فوالا في لو ديبي غنسد لو كونت ب 5000. بريم داسيغونس 9500 غنسد ب 9500. سيرفيس بانكير 375 غادي نسد 375. ريمونيراسيون دو بيرسونيل 50,000 غنسد ب 50. انتيغي دي زومبران هذاك لي زانتيغي قلنا 1440 غنسد ب 1440. لي بيناليتي هما هذاك الدائره اللي خلصات لونتربريز غادي نسد دونك 6350 غادي نسد لو مونطون. وهنا غندير واحد لو كونت ديال فارياسيون دو ستوك. قلنا في الاول كان 60,000 من بعد ولات 40,000 دونك شحال مشى 20,000 اللي استعملاتها كون فارياسيون التغير ديال هذاك لو ستوك ديال لونتربريز. لا كلاس 7 اشنو فيه لي برودوي المبيعات. دونك هنا المبيعات 20,000 زائد 380,000 دونك وسدينا ب 400,000 درهم. سيبونسيون ديكسبلوطاسيون لونتربريز قلنا كتجيها واحد الدعم 32,000 درهم غادي نحطو هنايا نسد لو كونت 32. فارياسيون ديال لو ستوك التغير ديال ستوك ديال برودوي فيني كان عندي في الاول 100 من بعد ولات 60 ستوك فينال دونك غنسد لو كونت ب 40,000 درهم. دونك هنا ساليت لي كونت ديال الغون ليفر. الغون ليفر قلنا من 1 حتى ل7 دونك راني سجلتهم كاملين. من بعد غادي ندوز لا بالونس دي كونت. دونك troisième question لا بالونس دي كونت. قلنا لا بالونس دي كونت هو واحد لو طابلو كي ريكابيتول يعني كيعاود يجمع ليا كاع داكشي اللي حطيت في الغون ليفر سو فورم ديال واحد لو طابلو وكنحسب كنشوف التوتال ديال الديبي وكريدي والموفمون السولد ديبيتور في الاول والموفمون ديال والفان ديال البيريود. دونك واحد الطابلو اللي كيجمع ليا قلنا كاع دوك لي كونت اللي كاينين في الغون ليفر. دونك بالنسبه بريزونطاسيون ديالو هنا لي نيميرو دو كونت يعني فوالا هو الاحترام كنحترمو ديال بريزونطاسيون ديال بلون كونطابل كلاس 1 2 3 كنبقى غادي حتى لا كلاس 7 هما هنايا. لانتيتولي ديال لو كونت يعني السميه ديالو كابيتال سوسيال داكشي كامل اللي حطيت يا اما في الجورنال وفي الغون ليفر يعني بحال دونك وكنشوف هنا الموفمون ديال البيريود. الموفمون ديال البيريود كناخذ داكشي اللي كاين في الغون ليفر. الغون ليفر بحال مثلا هاد الكابيتال سوسيال دونك ما وقع ليه تغيير كنحط 1 مليون درهم. هنا لومبران حتى هو ما وقع حتى تغيير دونك هنا كيحط لي داك لو سولد فينال. انا ديجا حاسب لو سولد فينال في داك لو غون ليفر دونك ديجا هادوك لي سولد غناخذهم غير من الغون ليفر. فوالا هنا ما كيوقع حتى تغيير كاع هاد لي كونط بروميير ما كيوقع حتى تغيير. دونك داكشي اللي حطيت في الغون ليفر وشرحناه فكنعاود ندير ليه واحد اوتر بريزونطاسيون اللي كاينه. دونك هنا كيعطيني لي صوم اللي مسجلين في الديبي ها هما كاملين ولي صوم اللي مسجلين في الكريدي وكنشوف في الفان دو بيريود يعني بنهايه الشهر ولا نهايه الكونت ملي كنسد هذاك لو كونت ديالي كنشوف واش ان سولد اللي هو ديبيتور كنحطو هنا ولا سولد كريديتور كنحطو هنا. وهاد لي صوم هنايا اللي محطوطين هنا هما اللي كنحط في لو بيلون دو كلوتير. دونك بالنسبه لهنا غادي تلقاو غير هذوك لي موفمون اللي حطينا في الغون ليفر. فوالا قلنا الاحترام ديال بريزونطاسيون لا كرونولوجي اللي كاينه في البلان كونطابل من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7. دونك هادو لي فارياسيون دو ستوك كلشي مسجل كاع داكشي اللي حطيت في الغون ليفر راه مسجل هنا. دونك خاصني دابا نجي نحسب التوتال. قلنا التوتال اللي لقيت في الجورنال خاصني نلقاه في الموفمون بيريود. يعني هنا الموفمون بيريود شنو سجل ليا لوفيرتور دي كونت ديال لو بيلون في الاولي وسجل ليا لو موفمون ديالو. دونك هنايا راه مسجل كلشي
هاد جوج خانات راه مسجل، يعني ها هو غنجي هنا الطوطال غنصيب هادشي هو اللي لقيت في لو جورنال. دونك داكشي يبقى محترم، حيت راه غير اون اوتر فورم ديال بريزونطاسيون. دونك ما زدت حتى حاجه وما نقصت حتى حاجه، داكشي اللي تسجل في الجورنال راه هو اللي بقى هنا. دونك من بعد كنشوف لو سولد فينال، قلنا هادي ناقص هادي من ديبي كريدي، وكنشوف شكون اللي كبر وكنسد لو كونت. دونك فوالا ملي سديت كنلقى هاد ليغاليتي ما بين لي سولد ديبيتور و سولد كريديتور 2 مليون 2000 دونك 80 ولا 280 000 دونك ايغال توتال دي كريدي اللي هو 2 مليون 295 000. دونك لقينا التوتال. من هنا غادي نقدر نصاوب لو بيلون دو كلوتير ديالي. دونك البيلون ديالي هو هذا. هنا كاينين دي كونت اللي بقاو بنفس لا فالور اللي حطينا في الاول، وكاين اللي وقع عليهم تغيير. مثلا ماتيريال دو ترونسبور كان عندي 100 من بعد ولات غير 50 حيت بعت. ماتيريال انفورماتيك كان 80,000 زدت عليها 33,000. لي زاكسيون ما تغيروش. دونك 1 مليون درهم ديال كابيتال سوسيال. لومبران ديال لي زيتابليسمون دو كريدي بقى هو. دونك هنا غادي نحط ستوك فينال اللي قلنا هو ماتيغ بروميير 40,000، برودوي فيني 60,000. لي كريونس تزادوا لينا، كانوا في الاول 200 ولاو تزادوا 380 ولات 580. باسيف سيركيلون فورنيسور راه تسد لينا لو كونت ب 490، دات كانت 50 وتزادت 33 فولات 83. دونك لا بونك ها هو لو سولد فينال اللي بقى لينا في لا بونك. لا كيس ولات عندنا 10 مليون في لا كيس. كريدي ديسكونت ما وقع ليه حتى تغيير. غادي نحسب التوتال، غادي نلقى بلا الباسيف راه كبر من لاكتيف. دونك قلنا خاص تكون ليغاليتي، وإلا كان الباسيف كبر من لاكتيف يعني داكشي اللي استثمرات لونتربريز اكثر من داكشي اللي عندها، فراه كتولي لنا واحد الريزولتا اللي هي نيجاتيف اللي هو بيرت، يعني لونتربريز فهاد الشهر دارت خساره. تقدر بهاد لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين الباسيف والاكتيف. غنلقاو بلا الباسيف كبر من لاكتيف ب 40,665. كنسجلها في واحد لو كونت ديال لا كلاس واحد اللي خاص ب لو ريزولتا. وشكرا.